اذا بغيتي تحلية بنينه وتبردي بها على قلبك وتفرحي بها عائلتك، شوفي لي هذا الوصفة. في الطبقة الاولى نسحق زوج بيضات، نص كاس سكر، نضيف عليهم قرصة ملح، نخلط كلش كيف كيف حتى يذوب لي السكر. نضيف عليهم نص كاس زيت وكاس غير ربع حليب ونص فنجان قهوة، مغرفه كاكاو، ونخلط كلش كيف كيف. نضيف عليهم الفرينة وشكاره خميره تاع كاطو، نغربل كلش حتى يولي لي القوام بهذا الشكل. نفرغه في سنيوه 20 على 40 ونلوحها طيب. اما بالنسبة للطبقة الثانية، ندير فيها مغرفه سكر ومغرفه نشا، شكاره flan ونصف لتر حليب، نحطهم يغليو ونخرج البسكويت تاعي ونشربو كاس حليب. بعد ما نخلي الخليط تاعي يثقال، لازم نضيف عليه ربع بايط ايورت العسل، نخلط كلش كيف كيف ونفرغه فوق الطبقة تاع البسكويت. لازم تفرغوا بالعقل، انا فرغت بالزربه وتفرتت لي البسكويت تاعي. بالنسبة للتزيين، نضيف عليه الكراميل اللي يجي مع شكاره تاع ال flan، وندير لوز effilé، طبقه كراميل، طبقه لوز effilé مقلي، يعني طبقه بطبقه حتى يتعمر لي الوجه. تخليوها تبرد وبصحتكم.